السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير وفي احسن حال. فيديو النهارده هيكون فيديو لذيذ جدا وخفيف. هيكون عن كل انواع الجات بتاعه الحواجب اللي انا جربتها من اقلام ومساكر وجل وكل حاجه، فتابعوا معايا الفيديو لاخره ويلا بينا نبدا الفيديو. اول حاجه هبدا بيها هي اقلام الحواجب. انا جربت الثلاث انواع دول. اول واحد هتكلم عنه لان شهادتي مجروحه فيه من زمان جدا، من ساعه ما ابتديت ان انا اجرب حاجات شي جلام. هو القلم بتاع الحواجب اللي هو شكله ده، اللي هو نصه قلم ونصه سبولي، مش اللي نصه ريشه. ده اكتر نوع قلم انا بكرره وبحبه. لما باجي اطلب منه اونلاين او من خديجه يعني على شي ان، بطلب منه مثلا بالستة او السبعة مره واحده علشان يبقى عندي ستوك منه يكفيني السنه كلها بدل ما اطلب كل شويه. لانه اكتر واحد عجبني، مش بيوقع شعر الحاجب، سهل جدا في الرسم، بيملى الفراغات. لو انت بتحبي اللوك الطبيعي اللي هو يبان ان انت بس ماليه الفراغات وشكل الحاجب بتاعك طبيعي وشكله حلو، ده هيكون كويس. متوفر منه درجات كتير، انا درجتي فيه جراي ما بغيرهاش، وهو انسب حاجه معايا لحد دلوقتي. حلو وسعره كويس، وكمان الكواليتي بتاعته كويسه جدا، بحبه وما بغيرهوش. بالنسبه لي مفضل فوريفر على طول، بحبه جدا وانتوا عارفين قد ايه انا بحبه وارشحه جدا جدا جدا. تاني واحد معايا واللي جربته من شهر 11 اللي فات هو بتاع كاتريس، اللي هو اي برو ستايل. والشكل ده درجتي فيه اش براون، بيبقى نصه سبولي كده للتسريح، وبرده السبولي بتاعته حلوه قوي، ونصه القلم. والدرجه دي سبحان الله ممتازه جدا معايا، ما بتفرقش كتير في شكل حواجبي يعني عن الجراي. مش بحس ان انا حاطه حاجه فاتحه قوي. انا حاطاه دلوقتي وبجد ممتاز، طري جدا على الحاجب، مش بيوقع شعر الحاجب. وكمان كان سعره كويس، كنت جايباه في الاوفر بتاع البلاك فرايداي اللي هو تخفيضات بتاعت شهر 11. كان سعره تقريبا اقل من 100 جنيه. بس هو في العادي برضو سعره مش غالي قوي، بيبقى ب 130 او حاجه، فسعره كويس. وده بالنسبه لي لما ما بلاقيش بتاع شي جلام متوفر، ده هلجأ له على طول وبحبه. وبحب الدرجه بتاعت اش براون دول. الاثنين دول ممتازين جدا في الاقلام، وببدل ما بينهم، درجتهم لايقه جدا مع شعر حواجبك. لو انت شعر حواجبك اسود او بني غامق، دول هيبقوا كويسين جدا معاهم. واحد على جراي من شي جلام، واحد على اش براون اللي هو البراون الفاتح شويه من كاتريس. ممتازين. بتاع كاتريس ده درجتي فيه 0.20. بالنسبه للاقلام اللي بعد كده معايا كان من براند روزبيري. البراند دي انا بحب جدا الاكحال بتاعتها وبحب جدا المنتجات بتاعتها، ولكن القلم بتاع الحواجب هو مش وحش، بس ما حبيتهوش، ما مشيش معايا. اللون بتاعه دارك براون، الدرجه غامقه جدا معايا. هو ناحيتين، واحده القلم كده وواحده اللي بترسم شعره شعره. هو حلو جدا على سعره، على انه متوفر، على انه بيجمنتد جدا وطري جدا على الحواجب، ولكن اللون بتاعه ما ناسبنيش خالص. يعني انا لو لقيت منه جراي ممكن اجيبه، لاني حبيت الفكره بتاعته، وان كمان سعره 70 جنيه اقل من 100 جنيه ومتوفر على نون، فهيكون حلو ومتوفر. لكن بصراحه الدرجه بتاعته ما عجبتنيش، وكمان الايفكت بتاعته على حواجبي ما ناسبنيش قوي. انا بحب شكل الحواجب يبان طبيعي، هو بيخلي شكل الحاجب كانه ملزق كده في بعضه، فانا ما بحبش الشكل الشارب قوي ده على الحواجب. لكن غير كده انا بصراحه يعني ما حبيتهوش. بستخدمه دلوقتي كايلاينر للعين، يعني القلم بني للعين، لكن للحواجب لا. هنتكلم دلوقتي عن المساكر اللي بتدي لون وبتثبت في نفس الوقت شعر الحاجب. هي واحده بس اللي معايا من ميبلين، ده كده شكلها اللي معايا. الدرجه بتاعتها دارك براون، الدرجه حلوه جدا ومناسبه معايا. بس مشكلتها حاجه معايا، ان هي بتطلع برودكت كتير، فلازم ان انا افضي منها المنتج كويس جدا، واخلي بتاع المسكره ما فيهوش منتج كتير عشان اقدر ارسم بيها وما تهببليش الدنيا. فرشتها لذيذه صغيره على قد شعر الحاجب. الكواليتي بتاعت المنتج كويسه جدا، بس زي ما بقول لكم لازم اخفف الفرشه بتاعتها. المنتج كويس جدا عشان اقدر ارسم بيها، ولما تيجي ترسمي بيها ارسمي من الاخر للاول، عشان لما تحطي المنتج ما يبقاش كتير في الاول، هيبقى شكله مش حلو من الاول. لا، ارسمي من الاخر هيكون افضل، واللي هيتبقى ارسمي من فوق. حلوه ان هي بتدي لون وبتدي ثبات، يعني يعتبر اتنين في واحد. انا لما باجي اعمل حواجبي بستخدم منتجين، بستخدم القلم بتاع الحواجب وبستخدم مسكره شفافه عشان اثبت شعر الحاجب او يديني اللوك اللي هو المرفوع ده. لكن دي بصراحه هي فيها الاتنين، وبتدي لون وبتدي ثبات، وكمان سعرها حلو، متوفره على نون وفي كل حته. وبرده البارتيشن بتاع ميبلين هي لذيذ، بس زي ما قلت لكم ده عيبها الوحيد ان فرشتها صغيره ومناسبه للحواجب. كده نيجي بقى للمثبتات بتاعه الحواجب او مساكر اللي هي بتثبت. عندي منهم فرايتي كتير جدا، هنتكلم واحده
واحده. اول حاجه هتكلم عنها اللي هي بتاعه ويت ان وايلد، كلهم شفافين. انا كاسماء بحب جدا مسكره الحواجب الشفافه اللي بتكون جل كده يا دوب تثبت شعر الحاجب وتخليه ما بيتحركش في مكانه، خصوصا لو شعر الحاجب بيكون طويل وانت يعني انا ما بعملش حواجبي اصلا، فبحب ان هي تكون ثابته مكانها، شكلها مهندم ولكن مش الشعر المتطاير اللي بيدي الشكل الشارب قوي ده، لا يعني بثبتها زي ما انتم شايفين الشكل العادي ده. فبتاعه ويت ان وايلد دي كانت حلوه جدا، هي بتسرح شعر الحاجب كويس جدا ولكن مش بتديله الثبات اللي هو يعني ممكن على اخر اليوم تلاقي الشعر بيتنعكش برده. فهي معقوله على قد سعرها، انا كنت جايباها في سيل من على نون كانت بحاجه و70، فعلى سعرها كويسه وكانت بتقضي الغرض معايا. انا خلصتها خالص كانت بتقضي الغرض لكن مش هكررها تاني. دلوقتي انا هقول لكم رايي في الحاجه والحاجه اللي انا هكررها بعد كده او المفضلات بتاعتي في الاخر خالص. بعد كده من ايفون، ودي عندي بقالها كتير قوي قوي، دي يمكن دي من اوائل الحاجات اللي انا جربتها. وطبعا عايزه اقول لكم هو شكل المنتج بيتغير كده لاني زي ما بقول لكم انا بستخدم القلم الاول وبعدين بثبت بالمسكره فبتنقل اللون جوه العلبه بتاعتها. اولا بالنسبه للفرشه بتاعتها، الفرشه بتاعتها كبيره جدا لا تصلح ان هي تكون للحواجب نهائي، كبيره جدا بتخرج المنتج حوالين الحواجب وبتلحوس كده، ما عجبتنيش. تاني حاجه هي مش بتثبت شعر الحاجب، هي بتسرح شعر الحاجب، كأن مثلا انا جبت شويه ميه وابتديت ان انا اسرح الحاجب بس يا دوب يعني الميه بتفضل يعني ايه موجوده، لمعتها دي موجوده لكن مش بتثبت. دي كانت بتسرح شعر الحاجب، فرشتها ما عجبتنيش فاكيد مش هكررها تاني. فرشتها كبيره جدا وما كانتش بصراحه يعني بتديني الافكت المطلوب، ولكن يعني كنت بستخدمها لحد ما خلصتها. لكن للامانه حجمها كبير وكان سعرها برده في المتناول من عند ايفون. وايلد انا ما وريتكوش الفرشه بتاعتها، هي برده فرشتها كبيره مش صغيره ولكن الحجم بتاع الفرشه نفسه مش كثيف، يعني الفرشه مش كثيفه فحجم الفرشه نفسه كان طويل. فبرضو نفس المشكله بتاعه ايفون، ما كنتش حابه الفرش الكبيره دي، انا ما بحبش الفرش الكبيره بتاعه الحواجب لان بتلحوس حوالين الحاجب. المنتج اللي معايا بعد كده هي المسكره بتاعه ديوك، دي موجوده في كل حته، كانت بتطلع لي اعلاناتها في كل حته فعشان كده جبتها، كان باي 1 جيت 1، يعني انا جبت 2 خلصت واحده وبستخدم واحده. هي بصراحه ظريفه بتثبت شعر الحاجب ولكن برضو هنيجي لنفس المشكله، الفرشه بتاعتها كبيره جدا طويله كده بس يعني بتقضي الغرض برضو في تسريح شعر الحاجب وبتثبت بصراحه شعر الحاجب كويس، وهي دي اللي انا حطاها النهارده. بتثبت من غير ما تحسسك ان انت حاطه جبس على الشعر بتاع الحواجب، ولكن مش التثبيت اللي هو يعني تحس ان انت الشعر مش هيتحرك، لا ممكن اخر اليوم تلاقي الشعر من الجانب كده من الطرحه ابتدى المنتج يتشال فالشعر يبدا ينزل كده، لكن مش الثبات اللي هو 100% اليوم كله هتقعدي مش هيتحرك والكلام ده كله، لا. بس هي حلوه مش وحشه، يعني هي من الحاجات اللي ممكن افكر ان انا ارجع اجيبها تاني، على عكس بتاعه ويت ان وايلد وبتاعه ايفون. فدي بالنسبه لي احسنهم، لو هم في نفس الرينج لا هتبقى دي بالنسبه لي احسنهم. حجمها كبير، بينزل عليها عروض كويسه وكمان سعرها حلو، كانوا الاثنين ب 219 بس كان في اوفر، لكن دلوقتي هي الواحده ب 219. الحاجه اللي بعد كده برده من ايفون واللي هي برده دي كلير، اللاين ده هو ممسوح من عليه كل حاجه فعشان كده مش عارفه اقرا لكم اللاين ايه، هو برده من ايفون ده كده شكلها. دي بقى حلوه عن بتاعه ايفون الاولانيه عشان فرشتها. بصوا الفرشه بتاعتها قد ايه، الفرشه بتاعتها صغيره قوي قوي، بصراحه فرشتها جميله جدا، كانت بتوزع المنتج بكل سهوله. يعني دي اصلا لو انت عندك منتج بتحبيه ممكن تستخدمي الفرشه بتاعته في المنتج اللي هو مش عاجبك مثلا او الفرشه بتاعته كبيره. فرشتها حلوه جدا مثاليه للحواجب، بتصرح كويس جدا وكان ثباتها بصراحه متوسط برده، مش اللي هو اعلى حاجه، مش الحاجه اللي هي افكر ان انا اجيبها تاني. انا بصراحه كلهم مخلصاهم عشان اوصل ان انا اعمل لكم فيديو زي كده، بس هي احلى حاجه عجبتني فيها فرشتها. كمان دي انا كنت شايفه في الكتالوج بتاع ايفون ان في منها الوان تانية، يعني لو انت مش عايزه الكلير في منها تقريبا البراون واللايت براون، الالوان دي يعني لو انت عايزه منها لون، لكن انا ما جربتش غير الشفافه. فرشتها مثاليه بالنسبه للثبات، مش احسن حاجه، متوسط، فمش هكررها اكيد. اخر حاجتين معايا هما الاثنين من شي جلام. اول واحده اللي هي الماسكارا دي اللي هي الجل، دي كانت الفرشه بتاعتها بصوا نموذجيه بجد، الفرشه
بتاعتها كانت ممتازه، بالظبط شبه الفرشه بتاعه بنفيت. فالفرشه بتاعتها ليها 3 سنون كده، من فوق عاليه شويه، وبعد كده متوسط، وبعد كده هي مبططه كده لتوزيع المنتج. بصراحه دي من احلى الحاجات اللي انا جربتها عند شي جلام للحواجب. لما بحط القلم وبعدين بعمل بالحته المبططه دي المنتج، وبعدين اطلع اوزع المنتج على الحاجب، بتوزع حلو جدا، بتخلي شعر الحواجب حلو جدا، بتثبت اليوم كله، حلوه جدا جدا جدا. بصراحه دي من الحاجات الممتازه اللي ممكن ارجع افكر ان انا اكررها تاني، لان الكواليتي بتاعتها كويسه، تعليبها كويس، فرشتها ممتازه، وكمان سعرها في المتناول. دي وقت ما جبتها كانت ب 110 تقريبا. اخر منتج معايا اللي هو البراو جيل، اللي هو بيبقى شكله كده، ده الفرشه بتاعته عامله كده. المنتج ده برضو ممتاز. ده بقى عايز مناسبات، اللي هو ثبات يعني حالف ما يخلي الشعر يتحرك تماما، يعني تحسي كده ان انتي الشعر فعلا لازق مكانه، عامل زي الجلو كده. مش عايز انك انتي تحطيه كل يوم. بالنسبه للحاجات الاولانيه عادي ان هي تستخدم استخدام يومي، النزولات اليوميه. ده لا، عايز مناسبه تكون قويه عشان ما يوقعش شعر الحاجب. وللامانه هو حلو وكل حاجه، بس ممكن يوقع شعر الحاجب، بياخد كده الشعر معاه من وانتي بتعملي كده مع التلزيق، يطلع شعر من شعر الحاجب. ولكن هو كان عاجبني جدا برضو، من الحاجات الممتازه اللي عايزه مناسبات، مش عايزه استخدام يومي. بس لو انتي بتحبي الشعر ما يتعتعش من مكانه ولا اي حاجه تاثر عليه، حتى لو يبس عليه ميه، المنتج ده ممتاز من شي جلام للحواجب. بصراحه عجبني جدا. واصلا منتجات الحواجب عند شي جلام بصراحه بتعجبني. لما جربت كذا حاجه حسيت ان هم فعلا مميزين وممتازين، واسعارهم كويسه جدا. قبل ما ادخل على الخلاصه واقول لكم بالظبط الحاجات اللي عجبتني جدا وممكن افكر ان انا اجيبها تاني، عايزه اقول لكم ان منتجات شي جلام تقدروا ان انتوا تلاقوها على نون، مش شرط ان انتوا تلاقوها على الموقع لو مش عايزه تستني او كده. دلوقتي بقت متوفره عادي على نون، وموجوده كمان على جوميا، وكمان في بعض المحلات دلوقتي بقت بتوفر المنتجات بتاعه شي جلام. تعالوا نصفي بقى كده المنتجات، وايه الحاجات اللي انا بالنسبه لي مميزه وعمري ما هفكر ان انا اغيرها او هكررها تاني كتير. اول واحد توب 1 عندي هو قلم الحواجب بتاع شي جلام، الشكل ده درجه جراي، ده توب 1 عندي، عمري ما هغيره. لو حسيت ان انا محتاسه ومش عارفه اجيبه، هرجع اجيب بتاع كاتريس، ده هيبقى يعني ده لو انا ما لقيتش ده، لكن طول ما ده معايا خلاص ممكن استغنى عن بتاع كاتريس. ولكن هو يجي في المرتبه الثانيه بالنسبه لاقلام الحواجب، حلو وطري، ما بيوقعش شعر الحاجب. بالنسبه للمساكر بقى، من الحاجات اللي بتثبت شعر الحاجب كويس جدا وممتازه، وهرجع اجيبها تاني اوريدي، هي دي بتاعه شي جلام المسكره. الجل ممكن افكر اجيبه لو انا عايزه حاجه تبقى قويه شويه معايا للمناسبات، لكن غير كده هجيب بس المسكره دي للاستخدام اليومي، للتصوير، للحاجات دي هتبقى لذيذه جدا معايا. فالثلاث منتجات دول من منتجات الحواجب بالنسبه لي ممتازين، مفيش فيهم بجد جدل خالص، وهم التوب 1 بالنسبه لي. في المرتبه الثانيه، او لو حبيت ان انا اشوف بدايل او محتاره او كده ومتوفرين ومش عارفه ان انا اجيب الحاجات الثانيه، بالنسبه للمسكره اللي هحس ان هي 2 في 1 وهتسعفني ومش هستخدم قلم ولون ومسكره وكده، هتكون بتاعه ميبلين. دي هتكون كويسه وسريعه ومنجزه، بتثبت وبتدي لون، فهتبقى بالنسبه لي 2 في 1 حلوه جدا. ويليها المسكره بتاعه ديوك، دي للتثبيت برضو هتكون افضل. اللي انا جربتهم دي افضلهم بالنسبه للاولين اللي انا جربتهم. فالخلاصه يعني هيكون في الخمس منتجات دول من اقلام الحواجب ومنتجات الحواجب اللي انا جربتهم، 2 من شي جلام، واحده من ميبلين وكاتريس وديوك. دول افضل حاجه انا جربتهم. مهتمه بمنتجات الحواجب وعايزه الخلاصه بجد، دول خلاصه تجربتي، ممتازين جدا. ممكن على المدى البعيد اجرب حاجات تانية برضو وانقل لكم تجربتي وكده، ولكن دول اللي انا جربتهم حاليا وعجبوني جدا. وبس كده، دي كانت كل حاجه. الفيديو النهارده فيديو خفيف، اتمنى يكون استفدتوا منه وعجبكم. ولو عندكم اي سؤال اكتبوا لي في الكومنتس وان شاء الله ارد عليكم على طول. واشوفكم على خير في فيديو تاني جديد قريب. مع الف سلامه.